هاي شنو بابا؟ كافة. شنو؟ من رايح اعتمد على روحي. من رايح راح تعتمد على روحك؟ يعني شنو يعني شو تسوي؟ فلوس. انا 10. تبغى تعتمد على روحك؟ ليش تمي بعد فلوس؟ غير على روحك. غير اخذ فلوس. اي تاخذين فلوس وتجمعين، زين الاعتماد على الروح شنو هو؟ وين الاعتماد على الروح؟ اكل تدري ما عندي، شرب تدري ما عندي. فلوس اخلي بالقاصه، شنو الاعتماد على الروح؟ صح لا غلط؟ صار بابا لو غلط؟ صح؟ غلط. ها؟ شنو غلط؟ هسه شنو ايش تريد؟ فلوس. يعني ايش راح تسوون بيها هاي شلون ايش راح تسوون بيها؟ يعني أظل 100 سنة. ايه؟ واجمع 100 سنة؟ زين هاي اذا لا 100 سنة تظلين هاي افتح القاصة وراح ادفنك بيها 100 سنة، يعني تموتين انت ميتة. هاي 100 سنة ميتة. فلوس. روحي.